المهم دروك من بعد ما درنا كل كونت اولا كل اليمون عندنا درنا له لا كلاس ديالو. دابا غيسهل علينا اننا نديرو سي بي اس. خصنا غير نجمعو لي كونت اولا هاد لي زيليمون اللي عندنا في البوست، يعني 3 الارقام. هذا السي بي سي بريزونطاسيون ديالو راه كاين عندنا حتى في البيلو، يعني لا بغيتو تكابتوري ولا ديجا يمكن وريتها لكم قبيلات. المهم دابا نبداو الخدمه ديالنا. من بعد ما كنحطو هادي كنظن ان هاد هكا تجينا مزيانه سواء في السي بي سي ولا البيلو. كنحطو كل واحد الكونت ديالو، ومن بعد كنجيو غير كناخدو اللي فيهم هاد 3 الارقام بحال الوالا 612. نشوفو 612 فين كان، هي 612. نشوفو واش كاين 612 اخرى هنايا، ما كايناش. وحابه لو اننا نبداو بحال مثلا 611 وهكذا. المهم حنا نبداو من الفوق لتحت. عندنا هنايا هاد ستوك. واش قلنا على ستوك؟ عندنا واحد الا خدينا البلون كونطابل غنلقاو هنايا واحد في سي بي سي. فوالا عندنا فارياسيون دو ستوك. عندنا ستوك اشا ريفوندي او كونسومي، هي لاشا ناقص الفارياسيون دو ستوك. هذه هي ناقص فارياسيون دو ستوك. والفارياسيون دو ستوك هو ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال، يعني باش نشوفو ستوك ديالنا واش راه ناقص ولا راه زايد. بالنسبه قلنا اول حاجه غادي نديروها دابا هو اننا نحسبوا هاد لا فارياسيون ديال ستوك. وشنو هي الفارياسيون ديال ستوك؟ قلنا ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. الا درنا 15000 ناقص 20000 شحال يعطينا ناقص 5000. هنا في لا فارياسيون دو ستوك تقدر تدخل بالمو ناقص 5000. هاد ناقص 5000 غادي نزيدوها على 40000. حنا فلاشا غوفوندي باردون، حنا هنايا فلاشا كونسومي 5000 قلنا ناقص 40000. هي لاشا غوفوندي، هي لاشا دو ماتيير فورنيتور كونسومابل زائد، حيت هادي الناقص والناقص هتولي زائد 5000. هي 45000 وزائد لاشا مون ستوك ديال 5000. حتى حنا في 612 هي 50000. نلقاو هنايا 50000. لاشا غوفوندي دو مارشانديز اشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور هي 50000. نمشيو دابا حنا كملنا الاول. غنمشيو لاوتر شار دو مارشانديز غادي نحطوها كيما راها. اصلا غيكون عندنا في الطابلو سي بي سي، حنا غير كنعمروه. المهم هذا نحطوها كيما راها. شارج بيرسونيل تاهي غادي نحطوها. دوتاسيون غادي نحطوها. شارج دانتي غادي نحطوها. امونت فيسكال عندنا لو كونط تاع 65831 غادي نشوفو فين داخل لي زيليمون اللي كانوا في البوست. دونك هما غادي يتحطوا في البوست ديالي، غادي نلقاو التسميات ديالهم مكتوبين. ولكن اللي كانوا بحال في كلاس ولا في الكونط باردون ولا سو كونط كنقلبوا فين داخلين امونت فيسكال. دونك غادي نقلبوا عنايا على هادي 658 وشنو فيها لا كلاس 6 658 5 اللي قلنا شارج نون كورون. هاد البلان كونطابل مسكين راه كلا. نيت 658. غنمشيو شارج نون كورون. هي اوتر شارج نون كورون غادي نلقاوها في اوتر شارج نون كورون 658. غنلقاو هنايا اوتر شارج. قلنا في الكورون غادي نمشيو للنون كورون. كنلقاو اوتر شارج نون كورون هي 400. فوالا نيرو امونت فيسكال. من بعدها فونت دو بيان اي سيرفيس غنلقاوها في 712 لا كلاس. فونت غادي نمشيو للبرودوي ديكسبلواتاسيون. فونت دو مارشانديز كيما فونت دو مارشانديز غتكون داخله فيها باردون. فونت دو مارشانديز 712. غنقلبوا ياك ما كاينش شي 712 اخرى هنايا، يعني غير في الاول كتلقاو 712. دونك غادي نحسبوا لا فارياسيون دو ستوك اللي هي ستوك فينال
اللي هو 12 ناقص ستوك انيسيال اللي هو 14,000. يعني غادي نديرو 12 ناقص 14 عطاتنا 2000. وهاد 2000 غادي نزيدوها، حيت ناقص 2000 تساوي ناقص تتولي زائد، يعني 111. نشوفو هنا شنو عندنا عندنا 2000 صفرين. المهم باردون، هنايا في لي شارج في سي بي سي في لي برودوي كنلقاو الفارياسيون دو ستوك، لحقاش انا راني دابا تلفت. المهم هنا كنلقاو الفارياسيون دو ستوك، ولكن في لي شارج لا. هو سي بي سي فوالا كنلقاو هنايا في لي برودوي فارياسيون دو ستوك دو برودوي ياك، ولكن في لي شارج ما كنلقاوهمش. يعني داخله في لا شارج فوندي دو مارشانديز تما كنحسبوا، اولا لا شارج كونسومي دو ماتيير فورنيتور تما كندخلوا معايا لا فارياسيون دو ستوك، ولكن في لي برودوي لا ما كتدخلش. سي بون، كتكون عندنا فارياسيون دو ستوك بوحدها. دونك مادام حسبنا لا فارياسيون دو ستوك غادي نحطوها ها هي بالموا ناقص 2000. هذا غادي ندير هكذا باش يبان شويه. الا بغيتو هنا تاخدوه ولا تصوره فوالا. المهم ناقص 2000 فارياسيون دو ستوك حنا كنديروها هنا. وعندنا دابا فين كنا باردون في الفونط دو مارشانديز غادي نحطوها كيما راه 110,000. 110,000 كتحط نتا الفونط دو مارشانديز، وفي الفارياسيون كتحط بوحدها العكس ديال لاشا. لاشا ما كتكونش فارياسيون، كتدخل مع لا شارج فوندي دو مارشانديز. كنمشيو ل بيرت دو شونج. غنشوفو ديك 633 فين داخله نتاع بيرت دو شونج هي. المهم 633 حنا كناخدو غير النمرة 3 الاولى، يعني لا كلاس 6. ونشوفو 300 فينونسيي و 33 بيرت دو شونج. هي سميتها نيت بيرت دو شونج، هي بيرت دو شونج فوالا. كنكملو عندنا reprise non courant aux provisions pour risque qui charge. المهم حنا لقينا هنايا هي بيرت دو شونج 260. عاد باش نمشيو للغوبريز. غوبريز قلنا كاينه في النون كورون. المهم هي عندنا الغوبريز هنايا نون كورون pour des risques qui chargent. هي عندنا فين داخله ترانسفير دو شارج. غوبريز نون كورون ترانسفير دو شارج هي نلقاوها هنايا 500. كنمشيو لاشا دو مارشانديز. اشا دو مارشانديز 120,000. وعندنا معاها الكسميتو لا فارياسيون دو ستوك. لاشا دو مارشانديز اشا فوندي دو مارشانديز بحال لاشا كونسومي حتى هي غادي نحسبو معاها ستوكاج. عندنا 10,000 في الفان ديكزارسيس و 30,000 في الديبي دو ليكزارسيس. يعني غادي نديرو 20,000 ناقص 30,000 باردون 10,000 ناقص 30,000 عطاتنا 20,000. 20,000 غنزيدوها ل 120,000. 20,000 120 ناقص، يعني عندنا لاشا دو مارشانديز موان لا فارياسيون دو ستوك اللي هي ناقص 20,000. غتولي ناقص ناقص زائد، يعني تولي 120 زائد 20 هي 140. نمشيو نشوفو اش غوفوندي دو مارشانديز 140,000. غنمشيو دابا ليسكونت اوبتوني كما قلنا 738. كنشوفو غير الاولى، ويعني الا جينا نشوفو هنا راه ديجا عندنا لو كونط. يعني غنمشيو ديريكت ماشي غنقلبو عليه ماشي غادي نقلبو عليه في هكا الكونط، ما غنقلبو عليه غير هنايا في سي بي سي. نقلبو عليه هنايا غادي خصنا نشوفو غير السميه ديالو تاع 633 صافي نقلبو عليه هنايا بيرت دو شونج. ماشي بيرت دو شونج، راه حنا في اسكونط اوبتوني 738. كنديرو هكذا 738 فين كاينه ها هي 738 قلنا اسكونط اوبتوني ماشي 738 هي هاديك. هي 738 اسكونط اوبتوني داخله في انتيغي اي اوتر برودوي فينونسي. كنمشيو للسي بي سي نتاعنا
كنقلبو على اوتر برودوي فينونسي، ما نسيت كاع الاخر، انتيغي اي اوتر برودوي فينونسي ها هي. دونك غادي نحطو هنا صافي. هذه هي الطريقه. فون دو مارشانديز حتى هي نقلبو عليها. 711. المهم هاد البلان كونطابل تقلبت 711 فون دو مارشانديز. غادي نلقاو في سي بي سي نتاعنا فون دو مارشانديز. المهم هي فون دو مارشانديز كنحطو داك المونطون تاعنا. فون دو مارشانديز 200,000. من بعد كنمشيو ل سيفونسيون ديكسبلواتاسيون ريسو حتى هي 116. نقلبو على 116 هنايا. المهم هنا عندنا 760 سيفون شحال 716 سيفونسيون ديكسبلواتاسيون. كنمشيو للسي بي سي تاعنا هكذا حتى في البيلون يعني نفس الخدمه. سيفونسيون ديكسبلواتاسيون نلقاوها في شارجمون كو فين لقيناها هنايا. سيفونسيون ديكسبلواتاسيون كاينه فين داخله في برودوي ديكسبلواتاسيون. دونك غادي نمشيو حنا للبرودوي ديكسبلواتاسيون غادي نلقاوهم تما سيفونسيون ديكسبلواتاسيون. شنو باقي لنا؟ باقي لنا دابا غادي نشوفو نتاع العوامات اللي قبل لي زاني اونتيريور. عندنا شارج دو بيرسونيل. غادي نمشيو هنا شارج دو بيرسونيل. شوفوا هنا شارج دو بيرسونيل هي 2300. وعندنا سيفونسيون ديكسبلواتاسيون 1900. هاي سيفونسيون ديكسبلواتاسيون 1900. شنو اخر؟ دابا نمشيو باش نحسبو ريزولتا افون امبو. دابا هنايا شنو كنديرو؟ المهم من بعد ما كنكونو خدمنا سي تي سي كنمشيو كنحسبو مثلا في الاول شيفر دافير. شنو هو شيفر دافير؟ هو الفونت دو مارشانديز زائد الفونت دو بيان اي سيرفيس برودوي. هذا هو الشيفر دافير نتاعنا يعني داكشي اللي بيناه. هذا هو شيفر دافير. عندنا لا فارياسيون ديال لي برودوي ناقص. وعندنا السيفونسيون ديكسبلواتاسيون زائد. هنا لا فارياسيون تقدر تكون ناقص تقدر تكون زائد على حساب. كنديرو التوتال ديالهم. التوتال الاول يعني هنايا برودوي ديكسبلواتاسيون هذاك هو التوتال الاول. التوتال الزاوج هو لي شارج ديكسبلواتاسيون. صح حنا كنزيدو هادو لي شارج ديكسبلواتاسيون باش كيعطينا توتال 2. عندنا برودوي فينونسي تا هما داك لي برودوي اللي عندنا كنديرو لهم التوتال ديالهم لي شارج فينونسي. ومن بعد هنايا كنديرو الريزولتا ديكسبلواتاسيون. نسيت. المهم الريزولتا ديكسبلواتاسيون هي الشارج برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص لي شارج ديكسبلواتاسيون. هنايا عندنا جمعنا نتاع العوامات اللي فاتوا. دونك هنايا غادي نحسبوا هذيك لي زانفورماسيون اللي عاطينهم لنا في التالي. الا كانوا عاطينا شي حاجه نتاع العام اللي فات كنزيدوها ما عطاوناش صافي. دونك كنزيدوها كنحسبوا هنايا كنرجعوا داكشي المهم غير هذا. هنايا كنديروا زائد هذه 1900 و 2300 اللي كنا ديجا زايدينهم تاع العوامات اللي فاتوا كنحطوهم هنايا. دونك الريزولتا غادي تكون عندنا هذه لي شارج برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص لي شارج ديكسبلواتاسيون ها هو التوتال ديالهم. اش كيعطيونا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. عاد كنحسبوا شارج فينونسي ناقص لي برودوي فينونسي ناقص لي شارج فينونسي هما الريزولتا ديالهم. هنا كنلاحظوا انهم عطيتنا بالموا حيت لي شارج فينونسي اكثر من لي برودوي فينونسي يعني عطاتنا بالموا. بالناقص جاي نيجاتيف. عندنا الريزولتا كورون. شنو هي الريزولتا كورون؟ هي الريزولتا ديكسبلواتاسيون زائد الريزولتا فينونسي كتعطينا الريزولتا كورون. ومادام عندنا فينونسي ناقص يعني تولي ناقص عطاتنا 3240. غادي نمشيو للبرودوي نون كورون.
ان حسبنا البرودوي او لو ريزولتا كورون دابا نحسبوا الريزولتا نون كورون. هي البرودوي نون كورون ناقص لي شارج نون كورون وغادي تعطينا هي الريزولتا نون كورون هي 100. من بعد كنمشيو كنحسبوا الريزولتا افون امبو، يعني قبل ما نحسبوا لامبو، واللي هي هاد الريزولتا هي لي شارج اولا هي الريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون. ريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون هذا تعطينا 3340. اولا هنايا الا حيدنا هاد لابارتي نتاع الريزولتا كورون دونك كنديرو هاد الريزولتا ديكسبلواتاسيون زائد الريزولتا فينونسي زائد الريزولتا نون كورون وغادي تعطينا الريزولتا افون امبو. من بعد هاد الريزولتا افون امبو اللي عطانا غادي نضربوها في 30%، حيت يعني حنا فاش خدمنا هاد ليكزارسيس كان لياس هو 30%. على حساب ليكزارسيس شحال عطيناكم لياس شحال كيساوي لامبو سور الريزولتا. المهم عندنا هنايا حسبنا 30%، دونك درنا الريزولتا هو 30%، يعني هاد الريزولتا افون امبو ضربناه في 30% عطاتنا 100001 1002. وهنا الريزولتا نت يعني نت دامبو، يعني الريزولتا اللي عندنا ناقص لامبو اللي هو 100002 كتعطينا هاد الريزولتا هادي. هذه هي الريزولتا نت. يعني هنايا السي بي سي كيخرج لنا الريزولتا في لافان ديال ليكزارسيس لافان ديال لوبيراسيون. المهم هنايا مازال عندي دي زيكزارسيس اخرين بغيتو من بعد نخدمهم ان شاء الله. وهنايا نكونو كملنا ليكزارسيس ديال سي بي سي. نتمنى ان شاء الله انه هذا الفيديو كان فادكم، وانا الطريقه ديال الشرح ديالي تكون كتفيدكم ولو شويه. ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات اخرين، وتهلاو فراسكم. الله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله.